السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحيحه؟ نتمنى تكونوا على خير يا رب، وتلقاكم الوصفه ديال اليوم بصحه جيده، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. مهم كما كتشوفوا يا البنات انا غنهضر مع المبتدئات بحالي. الطريقه كيفاش كنرقدوا الحامض المصير، طريقه سهله. والحامض صراحه راه هو من كما كنقولوا سهل ممتنع، الوصفات اللي هما ساهلين بزاف. وكاينين الاخوات اللي كيعتبروه راه صعيب، بالعكس ساهل واقتصادي وكينفع، وكيكون عندك الحامض هكا موجود طول العام، كيكون عندك في الدار. وكناخذوا الحامض طبيعه الحال في وقته، كيكون شويه الثمن ديالو رخيص. كما كتشوفوا غنهزوا الحامض المقدار اللي بغينا، كيلو، نص كيلو، 2 كيلو، كل وحده شنو كتحتاج. كنغسلوه مزيان ونديروه في شي شبكه تاي يقطر مزيان حتى ما تبقاش فيه حتى نقطه ديال الماء. ولا كنتي مزروب هكا بغيتي توجديه دغيا مسحيه بشي زيف هكا باش ما يبقاش فيه الماء، حيت داك الماء كيخسرو، ضروري يكون ناشف. صافي كناخذوه كنقطعوا ليه، كنحيدوا ليه داك الراس ونفلحوه كما كتشوفوا هكا. كنقطعوا على جوج، كنضربوه بالمسكه على جوج كما كتشوفوا في الصوره. صافي وكنحلوا ليه فمها وكنعمروها بالملح، ضروري تعمريها بالملحه. وما تخافيش من ديك الملحه، حيت حنا بطبيعه الحال اي وصفه ولا الا طيبنا شي حاجه درنا فيها الحامض المصير، راه ضروري كناخذوا بالعين الاعتبار ديك الملحه اللي فيه، ضروري، حيت هو كيكون مالح، زعما حاجه عاديه، زعما ما نقولش بلاتي نقللوا الملحه، لا كثري فيه الملحه باش ما يخسرش معاك وتنجح معاك الوصفه. وان شاء الله تولي عندك معتمده وما تبقاش تهزي ليه الهم، وما تبقاش غتاخدي هذاك اللي كيكون واجد اللي كناخذه في الزنقه. يكون عندك الحامض ديالك مصايب على يديك ونقي، وشي ما كاين ما احسن من شي حاجه صايبتيها على يديك نتيا كتكون نقيه وكتعرفي اشنو درتي فيها. صافي كما كتشوفوا انا كنهز هكا قريعات صغار. نتي الا بغيتي تهزي قريعات صغار بحالي هكا هزي، الا بغيتي ديري في شي سوبيره كبيره ديري. انا صراحه كنفضل هكا يكونوا قريعات هكا ديال الزاج صغار، شي 3 ولا 4، مهم على حسب شنو حضرتي نتيا. كتهزي وحده كتحليها حتى كتسالي، وتهزي وحده اخرى، ماشي بحال الا درتي في شي طاسه ولا شي سوبيره شي حاجه كبيره كل مره كتحلي. صافي كما كتشوفوا انا كنقطع هكا السلوفان كما كتشوفوا. صافي كنسدها وكننساها، كنديرها تحت البوطاجي مره هكا. كنحركها مره المهم الا بان ليا راه بدا صافي بدات ديك الملحه كتولي عندنا الماء، سبحان الله العظيم، كيولي حتى تغرق كيغرقوا داك كاع دوك الحامضات كيولي فيه الماء. ولكن يا البنات تيقوني ان شاء الله تجربوه وتصدق معكم، كيكون الحامض زوين بزاف. وكنشكركم وكنرحب بكم معايا في قناتكم منوعات جنات. خليت لكم الراحه، السلام عليكم.